سلام سلام كورات حتاتلتي كما يوعيلكم سلام لكم أنا السلام يا أملاك مسجن أنا بأركسنا لما أنتي فيديونا تايكوان تلغرس خووديكو همزن تريور لكم ناي قوع سندي حد شيخلين حاحنا نعرنا يقاريس أياني أخو جين توانا رستينا توانا قوم نقري تايكوان نسعود عرب زلخن حواتي ويكعا زلخم حواتي لتغمكم فيديونا أرستي حزة متعنى هو أستعيو يو بزعبا ناي بوتا لشوات بكنا شواقا زخانا كتغوز لكم كتغوز لخن عزغ ساعات بتعمي كأنيسن يوم نك تغزا ويكعا كتغوزو يحبر لكم أبي بوتايو واقا هندايو حق هوديو ويكعس نبر تحسو ديو 200 رعي كاري ديو 200 كاري ديو بجا ولا نقر زرزر بلك نقرأكم يا مجمراجين لايك بيتسوي لهم دمو سابسكرايب نقرهم بيتسوي خونو مالتي كورات حاتي هم ستريو أغلنا حنا فيديو قريت عيني أخو تبوت هالشوط ويقعات جزا الشوط خيدك أرسلكم إلى بزي قطامي تاكسينا لالتشط حفتنا أو سعوديانيا كاو خيدخي قريتخي أريخي فيديو أتخي شت اللي حمخي لا تنينا أو زبوتها نفس جزا الشوط ويقعنا في بوتها الشوط عادك خد تاكسي إنا سلت مولسمو زي فيديو زي قريتها ريكارد بويس يقولوا لهم مالتيو أنا زبوتا أبي ينتنا زجاجة الشواط أبى الشجودة ليفل سبيلي حفتنا أو سعود عربي يعني أبى جاخيس كشت اللي كلوبوت أدليسي أو الخونة بتحك سلزلني كلوبوت أسلزل له شت اللي لا تنلا الشجودة كالتفلت أدلي خنا الشجودة ببي كبابي ينتنا موصين حوصاوي كعني شخت موصي شخت أو وصل ترجعيو ميتي رعي كاريو زمناوي جزاتات تصرحنيو قلت جزا بزمناو كلكمس سؤالون تني خناس قنجو جزاتات أفريس خليه الدس بتعمي زمناو الخنا قنجو جزات تصرحه أو نهارلي جزيكا متيكا آتيكا من مربجة أفرسكو أهدسكو أسرحكو أيرلي بتعمل قنجة جزاتات خلت كلاس زلو يلاتو كاو 200 رعي كاري متكليو واقع حدا نتبي حدا بتعمي كناش واقع يزن حواتي بزي قاتامي بتعمي بوتا قرنيسنيو ياو نكت جزئز بتعمي يصبو نكت شط دمو ديلي خايت خوينكا أقداسي نجر تحليكا بقى بتعمي تدولي نجر تحليكا قديت خانك تشيط أنت خويني خا تشيط أمبي سؤال خا ننتني لغا أي شوات بزخ الساعات جين أو الخانة أنت سلالة سرح له جنز سلالة حصر الناس كشيط أدلين بي وقوقا همي خونيلا حدا نتبي حدا نامج الرشا مالت مأزز لي خونس نامج الرشا وقع دقا يا نجيراتني خليت كلاس اللو 200 رعي كاري متكل حقاو مالتي حقاو كلكم مسكار تزلو قال لي هونس متكليو واي باي اما بي قويتا قرشي قويتا جنزبي مالتي بوتا زي كامل انا وراي جنزت تلينس اي صنحيني را ناتيون جنزبي ابوتا تاسل زخون امبي بوتا زيس نسبك تشوط الخا اي وصيني رو نبعلخا مقرائي نيرو مراج جين من يدرق لهم محرمة أبيد خالي مهلاي تشجريو جين بتعم قنجو بوتا يالاتا أوسن ترجعنا لشخات لمونس لملازات لحوصوا موصية حق له باش قدا متخاص لو زيناي بقى مكفافليتي يا بوتا أس تعمي تصبوت هلاتا خايدا كاريأكم يتغيلة مكينة تاريخ يا جلا خايدا قريت كاريأكن ويخا كاريأكم خليا جين ماكينة سلس أنهم منم كجبري خلي تملي سنبي توانا دسكو لكم نارا بوتو كواوي قامام تو سراروحو بكواويو نسرح متشاز هنا
ሞነርያ ሙቻ ዝኾነ ቦታ hamዝል ነገር እንትኾይና ኣይረኽቦ ይሓቅ ዘረባ በቃ ወሰን ፅርግያ እያ ንሓውሰዋና እንዳውዚ ምላዛት ሞነስ መውፅእ ዘሎ ፅርግያ ሓቀ በዓል ሓዘት እያ ሃም ዝረኽቦስ ብኦ ከባቢ ለሎስ ቆንጆ እዩ ቅድም ከዚ ንሓውሰዋና ካሊእ ዓዲ ሳፕራይዝ ሒዘልካ ብኡ ገይራ ደስ በሃሊ ቦታታት እዩ ኣስፋልቲ እዩ ድሌትካ ዓይነት ስራሕ ክትሰርሐሉ ተደሊኻስ ፅቡቅ እዩ ሃም ዝረኽቦ ከባቢ እዩ ማለት እዩ ገዝኡ እኳ ከይደ ይረኽቦ ተኽኢለ ግን ከይድኺ ቀሪፅኺ ወይ ብፎቶ ወይ ብቪድዮ ኣሪእና ትላት ኮይንክነ ኮመንትና ኣብሉ ኣብታ ክስረኸብክዎ ፅባሕ ድዩ ድሕር ፅባሕ ድዩ ከይዳ ከሪአክን ክእል እየ ማለት እዩ እና ከየምልጠኩም ኣሕዋተይ ከዚ ቦታ ቀኒሰ ኣሎ ኣብ ባንኪ ገንዘበይ ተቕምጣ ማለት ዝምጥርጣር ሓደ ሓደ ነገራት ኣሎ እንድዩ ተኣነሎም ገዛታት ልሽወጥ ግን ብባዕሊ መስኡልነት ብባዕሊ ተጠያዕነት ሶሻል ሚድያ ደግሞ ፍሉጥ ስለ ዝኾንኩስ በቃ ተንድሸጠለን ኣነ እውንስ መን እያ ታ እያ ታይነታ እያ ከመይ እዮም ኢለ ዘይጠየቕኩስ ገዛ ልሽወጥ ኣለክን ኢለ ኣየምፅእ ንምንታይ ንባዕለይሲ የሕተኒ እዩ እና ገንዘብ ኣብ ባንኪ ለለክን ኣይትሸወዳ ልዕሊ 200 ልዕሊ 100 ሰብ ባንክስ ኣየድሊ በቃ 100,000 ማዕሉ ፅቡቅ ኣሎ ተተትሒዝና ትላት ኮይኖም በ ልዕሊ 100,000 ኣብ ባንኪ ምቕማጥ ማለት ምሽዋድ እዩ በቃ እቲ ህዝቢት መንግስቲ እዩ ትናትክን ገንዘብ ወለደ ልጥቀመሉ ሎም በ ናትክን ገንዘብ ኣብ ባንኪ ከፍ ስለ ዝበለ ትርጉም የብሉ የትሸወዳ ልዕሊ 100,000 ኣብ ባንኪ ምቕማጥ ኣየድሊ ጭራሽ ከዚ በቃ 1,600,000 500,000 ኣሚጥክን ኣብ ባንኪ ዝኒአኒ ኢልክን ትሕጎሳት ትኽእላ ግን ብሓጎስ ይኾነ ገንዘብ ቀሎ እዩ መፂኽን ሓደ ነገር ትገዝኣለ ተይርክንሲ ወይ ወርሒ እያ ተወዳ እዛ ገንዘብ ኣብ ንብረት ኣብ ቦታ ኣብ ገዛ ተውዒልክና ግን ክሐጉሰክን እዩ እና ኩልኩም ላይክ ሸር ሳብስክራይብ ገይርኩም ልገዝኦ ሓደ ሓደ ኣሕዋትና ተሃልዮም ወይ ብዕርኽቲ ክንተሃልየን ሽጎዳ ድማ ኩሉ ይፈልጣየ ደቂ ሓውሰዋ ደቂ ሞነስ ደቂ ዳንደራ እግር ሓርያም ባፍቃዱ እግሮምበር ኩሉ ልለክነ ብሳ እንደርታ ከባቢስ ልትገዝኣ ትሸጣ ብዙሓት ነይኽን ልትልውጣ ማለት እየ እና ሓንቲ እውን ኣላትና እያ ጋምራ እውን በቀዳማይ ተናጊረ ነይረ ንጋምራ እውን ኣም ዝትፈልጦ ብጣዕሚ ካብ መረም ኢት ወሪድካስ ንጋምራ ክትጓዓዝ ብጣዕሚ ርሑቕ ኮይኑ እምበ ኣብኡ እውን ልሽወጥ ቦታ ገዛታት ዝሓዘ ኣሎ ከይደ ክቐርፅ ግን እሽተይ ከይድ ኢሉ ነቲ መንገዲ ብጣዕሚ ይርሑቕ ማለት ክትገዝእ ክትሸጥ ተደሊኻስ መንሃም ርኢኻ መን ቀሪፅካ ገለት ገዝኡስ ርኢኻ ይፅቡቕ ነይርና ክትገዝኣ ተደሊኽን ደውላ ናባየ 0982191956 ደውልክን ሓታታኒ ኣብ ደስ ዝበለክን ቦታታት ከንፅኣልክን እየ ማለት እዩ ካብኡ ናብዚ ንዓይና ለም ንሻፋት ከባቢ ተደሊኽንላ ኣብ ሻፋት ላዕሊ ዘይኮነስ ታሕታይ ኣዳ ማርያም ንሰብዓ ካሬ መንገዲ ብኡ ይኮይኑ እቲ ስፋልቲ ኣብኡ እውን 200 ካሬ ሓደ ክላስ ቆንጆ ኣሰራርሓ ዝኾነ ዘይፈርስ ብናቀደምቲ ኮይኑ ኣፍሪስካ ገለ ልህደስ እዩ እዚ ግን ቆንጆ ገዛ ኣቲኻ ክፈርስ ለይግብኦ ኣቲኻ ኣብኡ ሰፊርካ ካሊእ ገዛ ክትሰርሕ ትኽእል 200 ካሬ ኣለክን እስኻ ዋጋ 1.3 200 ካሬ እዩ እና ብዘይ ኣጋጣሚ ልትገዛእ ተሃሊኽን ኣብ ኮመንት ፀሓፋለይ ንደሊ ኢና ኣምፅእና ክትብላ ተሃሊኽን ኣብ ንኮልክን ኣብ ደስ ዝበልክን ቦታ ከንፅኣልክን እዩ ካብኡላ ኣጉላዕ ውቕሮ ግዛዕ ልትላ ርሕቕ ዝበለ ዘይፍለጥ ብዙሕ ኣይፈልጦ ይሓቂ ዘራ ኣብኡ ለለዋ ዩቲዩበራት ሓቲትክን ክትገዝኣ ትኽእላ ኢኽን ኣብ ውቕሮ ከባቢ ብዙሓት ኒዋ ዩቲዩበራት ኣጉላዕለ ኣለዋኽን ኣክሱም ዳ ኣለዋ ብብየ ቦትኡ ብብየ ጣውኡ ብብየ እንትን ወረድኡ ዩቲዩበራት ኣለዋ እየን ደው ኢልክን ረአይልናልክን ከይትገዝኣ ይሕብረልክን ማለት እዩ ከይሓልፈክን ብጣዕሚ ዝጠቕመክን ብጣዕሚ ከምዚታት ቪድዮ ኣብ ስዑድ ዓረብ ለለኽን ኣሕዋተይ ወይ ከዓ ለለኹም ኣሕዋተይ ብጣዕሚ እዩ ክጠቕመኩም በተለይ ዋላ ደቂ ተባዕትዮ ተሃሊኹም ምስ ኣሕዋትኩም መጋጭኹም ድዩ ምስ በዓልቲ ገዛኹም መጋጭኹም ድዩ ልገዛእኹምዎ ቦታ ብጣዕሚ እዩ ክጠቕመኩምና ከየምልጠኩም ከይሓልፈኩም ቦታ ቀኒሰላ ልሽወጥ ቦታ
ኣለና ማለት እዩ እቲ ቪድዮ ግን ልማዓንቲ ሓድሽ ክልኣተው ነይሩ ካብኡ ቀኒስና لححنا لعرنا قال إياه قريزة تناي وانا نجرو ممكن ريكارد جيرا لنيوكو مالتي كورات حواتي تانا مرحتوني يسرحي لنا أنا ينو عيدا أنا زي مسنا لما عندي فيديو كورات حواتي تقام فيديوهات بيانس نبوزح سوكاتها زي تقامة نخلتها سلست سوتها تقيمة نعية تسفايو مالت حد حوات لوهن البيت سخن حوات خن حاتي خن كتجزأك تستخلت خلاكن وانا جن أو سعود عرب نيرخا كونتاتني عدناها منيو سلوبوتها سلجنا إحنا أنا بدين بنقول صنبه تنبيت سبنا نورس عنن دعوان هالهم بزح جلس أو خوين مهمز جرا ما يوقع خاي قبلك أنسى كنيسة ولي قبلك رخايرو لك أو زلت أي خيم ساعات يوم أو زي لك يوم الجزء خامبه همزي الله همزي خوين الله كنيسة اللي جزء قليل بل أنا بزح سمية فلتي حق زرا إحنا أو سعود عرب نرناجن لسعود عرب للوحواتي تقام نجارات لسمعنا يل رأنا يجلتات قطعنا وديا ونحلفونا تتقام على الحواتي التشتال تلوتال تسرحة تتقامه جنزب عبانكي لعلي ميتشح بقى ميتشح سوالتي بلو علي قلت تقمتها بطعمي هنتشور لخن مساعتها خن كل نجار هنتريونا جنزب بانكي يتقمتها بطعمي لو دقس للخلة جنزب لا ترقمي يولخن يولا سخاتم بخالي مش عارف تصدقوا بنك كف يبل تجنزب أو نهار لي ودق له أبوتها تخوينه من ورث تخوينه جن يوسخل خن مست دولار توسخد بوتها لجزء خنو كوسخل خن البنك كفت يلقن عدد المنجستي مش عارف لهزبي مكفف اللي يكون نبي منهم ترقم هم ليولس ومونا الحواتي معاري إنه يعني اللي زرو ده الفيديو زيس كتقمكم إياه إلى تسفى يقبر بزح لي تقم فيديوهات لها توقطوا لقلل نتقموا لنا اليوم مزانق علم تصاوتي بقى المسحقي لها بزح قالاتون تحوس ندقا زخم زي ناي بوتا ناي جنزب بانك مقامات خوين جن كنتقموا اللي يلقبالنا سمع ناس كنتقموا تتقم ناس عرف تقبار كنوعلو جنزب بانك كينا أمد أبوتا فرقي كتصاريلنا فرقينا بقى نرخولو أبانك جن من عاملين نرخولوس أمونيو ولا ركوات حديث اسكزام كندنا يبوتا سيخوني إننا حدارة أنا لك اللي هون خص بعرف نشتي حسب لهن أنا فليت اللي هون كوا خمس نشتي يتحسن مكفالة وزعدنا للكونتات أينا يلتقمكم أينا يتقم الناس لأن لنا أيمنا تتقم الكوراتي بوتا تعمل تحيط له أني سلو أبانك لك نوطيخن أبيد خن له حاويس خنم تيخن بوتا خن جزء لك نحواتي معاري سميعهم كتاتقر ورما تاسفا يقبر كلهم كعان لايك قوم دي عينة الليلة حواتي سلل الله لايك غيرهم أو تحلاني ولكم إننا سنة قوي قرنا حد شيء حنا لا أرنا أنا مركز دايم سدوا واي مالتيو اسكو كلهم لايك بيتي سوي لهم لا سابسكرايب نقولهم بيساسب انكم تكونوا باخواتي طيعوكم كوراتي تقول لي متبع دمو قالب بيزا مسجن سلناتهم متبع وتصبوا درجة وتصبوا كريت حتى علنا تمسجن نا كلهم لايك غيرهم تقبروا علوهم أو زي يو قطعمي نعداقك نقد حنت محزاي رخيبة اسكن عجزك قاب زكيلاتني ميتشم أو سعد تفعلت نارخا أو الخانة من قد تتراخيخا أو عداقة تتراخيخا أو الخانة ولا تكس تراخيخا بطعمي خاتنا فافق توقع قالة خا هرفت لنا نعمستي حانتي جسكستي كمو اشتيني على القليلة لا من دا جس أتياتني مالتيو تري والله من دا جس كي حاجة تاني عند بتراخيبياس بقارن جيس أنا في قاتنا في أيام أو نشتي لنا بالريجستيو منا منزل عاتنا كم دينا نعللنا نشتي تازانا قعنا تاويتنا سيحقنا
ናፍታ ዕዳጋና ኸይድና ማለት እዩ ዋጋ ጁስኸ ህንደሎ እንተልና 250 ኩሉ ነገር ሲ በቃ ርእስኻ እዩ ዘትሕዝ ክንደይ እንተልካስ ኩላ ነገር እያ ሰማይ ኩላ ነገር እያ ሓዊ ካብኡ እዛ ጁስና መፅያ ትሪእዎ ኣለኹም እዚኣ ለሓንቲ 250 እያ ካብኡ ከዓ ከም ጁስ እዩ ሓደ ሓደ እኒኦ ጁስ እንትን እዩ ሰራርሑ ብጣዕሚ ምርጢ ሓደ ሓደ ጁስ እኒኻ ኣብዚ ትርኢ ኣለኹም ዝዓርከይ ሎሚን ትገብረለይ ላ ንሳ ስለ ዝጋበዘትኒ ላይዋ እዚኣ ጓል እያ መሓዛይ ማለት እዩ ወድ ኣትየ ግደፍ እንዴ ተቕረፅና ማለትኒ ያውዚ ኣነ ከዓ መቸም ምቕራፅ ኣይቅደሚ ዩቲዩበራት ኣብ ልኸድናያ ዝኾነ መሓዛት ተራኺብካ ድዩ ዝኾነ ድግስ ሃልዩ ዝኾነ ሕብረተሰብ ተኣኪዱ በቃ ቀጥታና ምቕራፅ ኢኻ ከምዚኣ ቀጭ ካሜራማን እና ንቀደም በሉ ጅስ ጋቢዛትና ብጓሓቱ ሓንቲ ማሓዛና ናይ ስደት ናይ ኣብ ስዑድ ንፋልጥ ነበርና እዚኣ ምግባዝ ማለት ዓድና በቃ ክንደይ ገንዘብ ኢሉ ወፀ እዚ ያ ከዓ ናባላ ትሕብርላ ክልቲአን እዚአን ክንደይ ወዲአን እንተልና ክንደይ ቅርሺ እየን እና ባይ ባይ